فرح خليهم على النار. هي الوصفة دغري بدك تحطيها هون ولا بعدين؟ بعدين. بعدين صح؟ بدي اطلع شو اسمه انا هدول الكبه. هلا شوفي رنيم، اخر مرة سويت الوصفة ما كانت محمضة كثير. حمضتها. حمضتيها هلا؟ ممتاز. شايفين؟ يا سلام. نعناع، زيت زيتون. زيت زيتون، ملح، نعنع، حمض الليمون، ونقطة خل. حطيت بس رمان. شو ماما؟ طب دبس رمان، بتحبي دبس رمان؟ لا بقلبها دبس رمان طيبة. لا لا. ما بعرف. حطهم هلا؟ لا لا عمار لا لك لا. ليش عم تلعب؟ ما تفهمني. أنا ما عم ألعب، مين قال لك عم ألعب؟ أنت ليه عم تلعب؟ لا تلعب بالنار. لا تلعب بالنار. تحرق أصابعك. تحرق أصابعك؟ يا الله دخيلك. يا سلام. هلا مرحلة الكبة النية. لا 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 لا. الله. كاسة وشوي. بحس إنه كاسة بالنسبة. يا سلام. بدنا نطمن عليها، نحن بنعرف انه ما استوت، بس مشان نشوف المي شيء قصة عاملة شغلة. المي لازم نشوف المي. بسم الله الرحمن الرحيم. والله المي ما نشفت هلا. ما نشفت. بعد في مي بس زيد شوي. حنزيد لها. فرجيني. نزيد لها اكيد. والله ليك عم تستوي ها؟ ايه عم تستوي اكيد. اكيد اكيد عم تستوي. الريحة استواء. الريحة بتشهي. كيف صرنا نحضر حدا من بعض؟ عن جد. يا سلام. بدها بدها بدها؟ عمار دوق. لحالك دوقي، دوقي لحالك. يي بدها كثير. طيب ليش فتحتوها؟ عمار بدنا نزيد لها مي. طيب زيدوا لها مي، هي مرقة شو اسمه، مرقة شو اسمه، مرقة دجاج. زيدوا لها مرقة دجاج. مرقة دجاج. لا خلص. ايه الله هيك وريني. يلا بس انا برأيي. بس؟ ايه ايه خلص. يلا رجعوا حطوها. لانه ليكي قديش هي ولسه ما نشفت المي. مي؟ ايه. المي دقيقة وين؟ ورينا. بعد بدها والله. ايه بدها بدها لسه. بس جيبوا لي ملح، بدها ملح. لا بدها ملح ولا بدها ملح؟ حطيتي مرتين ملح انت قبل؟ ايه بس ضفنا حطيتي ماجي؟ ايه امر طبيعي يعني عادي، مو مكترين. كل هذا وبيقولوا مو مكترين يعني عادي. مو؟ ايه. اذا ضلوا احذري شو على الحالة، نسكب للجيران. لا انا عم بحسب حسابه والله. ايه. يعني شيء بشهي والله. ماما تبي شي اليوم؟ لا لا. يا سلام. ابدا ما مكترين. فيها كاملة. شوفوا شوفوا. طيبة طيبة جدا طيبة طيبة. لا لا شو شو ليكو، لا تستبعدوا، عن جد لا تستبعدوا اني انا بالصدفة كترت الكبة النية لانه في قابل الكريكة الكريكة ما تستوي. بعد الاذان بساعة. ايوه شي حلو. حلو حلو. كوسيها كوسيها. لك ما سوينا عصير برتقال. لا. وامي عندها فريزة، عصيرها المفضل. خلاص تمام. انا عملت ثلاثة اليوم. ثلاثة شو؟ ثلاثة وشوش. ثلاثة وشوش؟ وشوكي وش إلهي؟ وشوكي وش؟ ها؟ على فكرة اليوم قدم كبة النية، امبارح ما كان قدم، اليوم قدم. نعم ماما. أنا مو بختار ولا شيء. عادي. ما بختار. عادي. عادي شو بسوي؟ عادي اليوم وبكرة. إذا ضل ولا بكرة. أنا عم جنب بس والله. طيبة طيبة جدا. لا تستبعدوا، لا تستبعدوا اني انا بالصدفة كترت الكبة النية لانه في قابلة للكريكة والكيسة ما تستوي.